31/3/2026، سوق غنم كركوك. هاي الغنم الربايط رابطينها ربط متعامله. ايش قد وصلت؟ 700، واصله 700 وما منطينها. ما شاء الله شلون شايله لحم. والسوق ما شاء الله اليوم السوق حركة بركة. سوق غنم كركوك. هذا انعاج مالات ربط، الزوج 700 وما منطينها. هذا المعزب شو وصل الماهر؟ ايش تطلبون عليهن؟ وي وي وي. هذا نيش شو وصلن؟ ما يبيعونها. هذا الطليان شنو؟ 615 الزوج واصلات. هذن الطليان هم مالات ربط. جماعة تسألون على طل الربط، هذا طل الربط موجود ما شاء الله بكثرة، قاعد يكثر يوميا على يوم، كل يوم على يوم جاي يزود الطلي. 615 واصل الزوج. والسلام.